السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم عمر، فيديو جديد مع Pronunciation Police. والنهارده هنتكلم عن واحدة من المشاكل اللي الناس بتسألني كتير عليها، ومشاكل اللي عند ناس كتير تقول لك وانا بتكلم بقطع في الكلام، انا بتكلم بحس ان انا بفكر، اللي قدامي بيحس ان انا مش fluent enough، او مثلا يعني انا كلامي مش مظبوط او بقطع في الكلام. المشكلة دي يعني احلها لك في فيديو. خلينا مبدئيا اقول لك واعرفك ان الباوزز اللي انت بتعملها او التقطيع او ان انت تقف وانت بتتكلم ده حاجه عاديه جدا، وكل الناس فعلا بتعملها، حتى لو انت بتعملها in your native language. يعني حتى لو انت بتتكلم عربي مثلا هتلاقي نفسك ان انت ساعات بتقطع في الكلام، او مثلا وانت بتتكلم بتقف بتفكر انت ممكن تقول ايه الجمله اللي بعدها او كده، فده امر طبيعي. بس لو انت لسه متضايق من الموضوع دوت وحابب ان انت تقلله شويه او حابب ان انت تشتغل عليه شويه، لو انت بتكلم حد مثلا وعايز تبان ان انت بقى جامد ومن الاخر، فهقول لك على 3 حاجات لو عملتهم هيقللوا لك الموضوع ده خالص جدا جدا جدا. اول حاجه هي كلمه مشهوره جدا بنستخدمها ما بين الكلام، يعني وانت بتقول كلمه والتانيه بتحاول تستخدم الكلمه دي علشان تفكر او تديك مثلا زي سبيس ان انت تفكر في الكلمه اللي بعدها، وهي كلمه you know. هديك الجمله دي تقول لك بطريقتين، واحده ب you know واحده من غيرها، وانت قول لي حسيت بايه. If you would like to learn English you have to start practicing. If you would like to learn English you have to you know start practicing. لاحظ ما بين الجمله الاولى والثانيه ان انا حطيت كلمه you know عشان افكر في الكلمه اللي هقولها بعدها، سواء كانت practicing او اي كلمه مثلا مش فاكرها او بحاول اختار الكلمه المناسبه الصحيحه، فانا استخدمت كلمه you know. طبعا انت لو بتكلمني مش هتحس خالص ان انا بحاول افكر او مش فاكر او كده، صح ولا ايه؟ تاني حاجه بقى، ودي لو انت بتتكلم في موضوع او بتحكي مشكله او بتحكي موضوع وفجاه انت عايز تنط على حاجه ثانيه او تكمل اللي انت بتقوله، او مثلا ان انت تخلي الناس تنتبه لحاجه مهمه انت عارفها، بتقول ما بين الاثنين do you see what I'm saying? do you see what I'm saying? do you see what I'm saying? دي معناها انت فاهمني، انت معايا، انت متابع معايا، انت صاحي اللي انا بقوله ولا لا، انت مركز معايا. زي مثلا في الجمله دي I've done my job properly and nevertheless I have not been paid decent. do you see what I'm saying? I think I'm gonna resign then. فانا هنا قلت لك الجمله الاولانيه وانا كنت بحكي لك الموقف الاولاني، وبعدين عايز بقى الفت انتباهك لحاجه مهمه هقولها بس انا لسه بفكر فيها، مثلا عايز اقولها بطريقه باحسن طريقه ممكن اقولها بيها. فانا قلت لك جي سي وام ساينج عشان افصل ما بين الاولى والثانيه من غير ما احسسك ان انا بفكر خالص. صياعه. ثالث حاجه بقى، وده حل سحري طبعا لو انت مش عايز تعمل كل بقى اللي احنا قلناه ده خالص، عايز بقى ان انت بقى تبقى حد ايه بتجيب من الاخر بقى. تعمل ايه بقى؟ هتبدا ان انت سلو داون. خلي بالك ان انت سلو داون او ان انت تتكلم ببطء ده مش معناه ان انت مش فاهم او مش عارف او مش عارف تتكلم او انت مش فلوينت، لا طبعا. يعني ده معناه ان انت فاهم، يعني حتى لو انت عندك مشكله في الفلوينسي وعايز تظبطها انت ممكن تسلو داون علشان تدي لنفسك سبيس ان انت تفكر وتتكلم. طالما انت بتتكلم كلام متواصل مش واقف فده معناه ان انت تمام جدا. But as far as I'm concerned you have got nothing to do, absolutely nothing to do in your free time. But if you want to travel to England you have to sort out your English prior to that. كنت هنا لو تلاحظ في الجمله ان انا كنت ماشي بتكلم بسرعه، وبعد كده بدات ان انا احس ان انا محتاج اجمع الكلام شويه، والكلام مثلا بدا يقع مني فبطأت شويه في الكلام علشان ادي لنفسي سبيس. لو بقى طبعا عجبك الفيديو، طبعا هيعجبك ان شاء الله، حاول تعمل لايك وشير وسبسكرايب وسيب لي في الكومنت انت عايزنا نتكلم في ايه الموضوع الجاي، اي حاجه لها علاقه بالبريتش انجلش او بالانجلش، او لو عندك سؤال سيبها لي في الكومنت. اشوفكم الفيديو الجاي.